ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبق القمر ده طبق كنافة بالقشطة، طعمه حلو قوي. تعالوا نعمله مع بعض واقولك عملته ازاي. الاول نحضر الحشوة اللي هي بنحشي بيها الكنافة اللي هي القشطة. عبارة عن كوباية لبن وعليها معلقتين نشا، او معلقة ونص نشا، ومعلقة ممسوحة دقيق، او نص معلقة مليانة دقيق. هندوبهم كويس قوي على البارد قبل ما نحطهم على البوتاجاز. مش هنحط سكر ولا اي حاجة خالص، احنا بنحطها من غير سكر عشان خاطر الكنافة بيبقى عليها سكر وشربات تقيل. ف... فبنعمل توازن كده في الطعم. بعد ما نمزجهم من الاول كويس قوي على البارد هنحطهم على النار، وهنقلبهم بالمضرب، نفضل نقلب فيهم عشان ما تكلكعش. واحط عليهم معلقة زبدة كبيرة. هنفضل نقلب برضو، احنا بندي للقشطة كده طعم حلو، بندعمها بحاجات كده تخلي طعمها جميل. هنقلبهم كويس قوي، اول ما نلاقيها بدأت تتقل نحط عليها بقى معلقتين قشطة. قشطة من عند السوبر ماركت، او اللي هي وش اللبن اللي موجود عندك حطيه، يعني بتديها طعم حلو قوي. هنفضل نقلب فيهم لحد ما تتقل كده. هي كده خلاص تبقى استوت، ونسيبها بقى على جنب تبرد. نجهز الكنافة، هنقطعها كده كويس قوي كده صغيرة، ونفكها من بعض عشان متبقاش ملزقة في بعض او حاجة. وهنحط عليها معلقتين السكر، ده السر اللي بيخلي لونها ذهبي وجميل. وهنحط عليها كوباية سمنة متسيحة، وهنقلبها كويس قوي مع السمنة. وهنجيب صينية ندهنها بالسمنة برضو، ونفرد فيها الكنافة اللي احنا عملناها بالسمنة والسكر دي. نفردها كويس في الصينية، ونحطها كده بشكل متساوي، نوزعها كويس قوي، ونضغطها بقى كويس، يا اما بايدينا او بظهر معلقة، او بطبق يكون مسطح كده. المفروض نفضل نضغط بيه. اللي تعرفي تضغطي بيه، الطريقة اللي تريحك اعمليها. انا وريتكم الثلاث طرق، يعني ايدي والمعلقة والطبق. اهم حاجة نضغطها كويس قوي. ودي الكريمة اللي احنا عملناها. آه سيبناها لحد ما بردت وتقلت وبقت حلوة كده. احنا مش هنحط في الاطراف، احنا هنحطها في النص، ونبعد عن الاطراف عشان خاطر ما تخرجش بين الطبقات يعني. نحاول نفردها كده بالراحة، وما نجيش عند الحرف بتاع الكنافة. وبعد كده نوزع تاني على الوش كنافة. نوزعها برضو كويس قوي بالتساوي، ونتأكد ان احنا غطينا الوش كله بالكنافة. ونضغطها بايدينا بالراحة خالص، عشان ما تخرجش الكريمة اللي احنا حطيناها دي. وبعد ما تخرج في الفرن هنسقيها بشربات يكون بارد ويكون تقيل، وهنسيبها لحد ما تهدى خالص، وبعد كده نقطعها. دي بقى بعد ما قطعناها، طعمها بجد حلو قوي. جربوها وقولوا لي رأيكم فيها ايه. لو لسه مشتركتوش في القناة اشتركوا، ولو عجبكم الفيديو بقى اعملوا لي لايك. وبالهنا والشفا. طبعا انا مش هدوقها بقى عشان صايمة، وادوقها بعد الفطار. كل سنة وانتم طيبين.